السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نحاول نخدمو على اكزامان ناسيونال ديال 2011. اذا ليكزامان ناسيونال ديال السنه ديال 2011. الوغ هاد ليكزامان علاش اختاريناه؟ لانه كان فيه واحد الحاجه مهمه، هو ان كذلك مكانش كمل فيه المقرر، وكانوا فيه تغييرات في الشكل ديال الامتحان. اذا هنا بالنسبه لسنه 2011 كان واحد ليكزارسيس اللي تحط فقط في هاد السنه بهذا الشكل، ما باقيش تحط من بعد، ولكن نحاول نخدمو على هاد السنه لانه بهذا الشكل. الوغ هاد ليكزارسيس اش كان فيه في الاول؟ كان عندنا اول سؤال هو ريزودر مباشره l'équation suivante qui est t au carré moins 3t plus 2 égale à 0. دونك هذه معادلة من الدرجة الأولى، دونك هذا ولا سنعرفو. إذا أول حاجة دونك كالكولون مباشرة دلتا. إذا حنا كنعرفو بأن دلتا إيكالا بي أو كاري موان 4 أس. دونك دلتا في هاد التمرين اشنا هو بي هو موان 3، إذا غتولي عندنا موان 3 أو كاري موان 4 فوا 1 فوا سي اللي هي جوج، اللي غتعطينا موان 3 أو كاري غتعطينا 9 موان 8 اللي هي 1. إذا دلتا كيدير بوزيتيف. ألوغ أوتوماتيكمون ليكواسيون مباشرة يمكن لي نقول بأنها ليكواسيون admis H de solution. Alors شنو هما هاد لي سوليسيون؟ هما T1 et T2. T1 égale à moins P moins racine de delta divisé par 2A. T2 aussi égale à moins P plus racine de delta divisé par 2A. Alors moins P غتعطيني 3 moins racine de delta اللي هو 1. Le tout divisé par 2. Et T2 تتساوي moins P يعني 3 plus racine de delta اللي هي 1 divisé par 2. Alors هنا 3 moins 1 اللي هي 2. 2 sur 2 غتعطينا 1. Et هنا 3 plus 1 اللي هي 4 sur 2 ça va donner 2. Donc حنا تنينا دابا على اول جزء في هذا التمرين اللي كان على تقريبا على جوج نقط ونص. دونك اس بكل سهوله غتعطينا اش 1 و 2. لا بارتي الثانيه في هذا التمرين، دونك هذا كان السؤال الاول. دونك فوالا السؤال الثاني اللي كان عندنا في نفس التمرين. السؤال الثاني اللي كان عندنا في نفس التمرين كان كوم سوي. هنا بالنسبة للسؤال الثاني دونك تا هو جا طلبو منا ريزودر اش ليكواسيون سويفونت. شناهي ليكواسيون الأخرى؟ جاو عطاونا هاد ليكواسيون ln دو x au carré moins 3 ln de x plus 2 égale à 0. الوغ هنا اول حاجه غير خصنا نعرفوها، هادي حاجه مهمه بزاف. فمن بين اول المعطيات اللي غادي خصنا ناخدوهم هو انني نعرف كيفاش نحدد المعادلات من هاد النوع. اول حاجه بعدا في هاد المعادلات تيكون فيهم الان فيهم واحد الحاجه كتكون زايده. في الغالب حنا المعادلات اللي كنخدمو عليهم تيكون مجموعه تعريفيه، داكشي علاش مكنهضروش عليها كاع في التمارين. واحد الشيء اللي وقع في التمرين الاول لان دي تنتمي لاف، دونك ما كاينلاش نعاود نفكر كل مره فوالا مجموعه تعريف. ولكن تيكون عندي شي تعبير هو اللي داخل، بحال دابا هنا كاين اكس فين جا في وسط الان. اذا تيخصني نعرف هاد اكس امتى بعدا عندي الحق نهضر عليه، عاد نمشي نقلب على الحلول ديالو، حيت ممكن انني نلقى واحد الحل اللي هو تيتعارض مع مجموعه التعريف. اذا هنا اول حاجه غادي نحددوها ما يسمى بمجموعات التعريف. الوغ تي لي اف غادي تكون على الشكل التالي: اكس ينتمي الى ار. عندي شرط واحد هنا صغير. شنو هو الشرط؟ هو ان اكس في وسط الالين
وتنعرفوا بأن الالين هي دالة معرفة على ار جمع بلس بمعنى مجال مفتوح من صفر حتى بلس لانفيني. حاجة أخرى خصنا نربطو لها البال، لأن الدراري نساوها بزاف، هو أن الالين معرف على المجال زيرو بلس لانفيني، يعني ميمكنش نلقى الالين شي عدد سالب، الالين ناقص 3 ولا ناقص 4، هادي كتابة خاطئة، ولكن تيمكن الالين يكون موجب ولا يكون سالب. يعني الالين مثلا ديال الأعداد اللي بين صفر وواحد، مثلا الالين تاع 1 على 2 سالب، لأنه جا بين صفر وواحد، ولكن كمجال مفتوح. والالين تاع 5 موجب، هي على حساب واش داك اكس اللي حطينا في وسط الالين إلا كان بين صفر وواحد راه قيمة الالين ديال داك العدد سالبة، وإلا كان كبر من واحد راه القيمة ديال داك الالين ديال داك العدد راه موجبة. مع المعلومات على الالين أن الالين واحد مثلا تيساوي شحال، تيساوي صفر، وكاع الأعداد اللي كبر من واحد الالين ديالهم موجب، وكاع الأعداد اللي صغر من واحد الالين ديالهم سالب. إذا حنا ملي تحطوا لي هاد نوع المعادلات هذا اللي فيه مثلا اش الالين، دونك خصنا بعدا في الاول نحددو مجموعات التعريف. اذا دابا ملي غنبدا خدام في التمرين غادي نجيو دابا نديرو واحد المساله اخرى. الوغ اون بوز كو تي ايكال ا كوا ا الين دو اكس. اذا هنا غادي نجيو نقول ليه اون بوز كو تي ايكال ا الين دو اكس، الوغ اوتوماتيكمون ليكواسيون devient، الوغ ليكواسيون اش غادي تولي عندنا دابا، الوغ ليكواسيون مباشرة devient h t au carré moins 3t plus 2 égale à 0. بطبيعة الحال في هذه الحالة t راه تنتمي ل r quel que soit t appartient à r. دونك مباشرة هنا واش غادي نعاود نحل المعادلة؟ لا، أنا جاوبت على المعادلة في السؤال الأول. دونك t égale à 1 ou t égale à 2. Alors, quel que soit d'abord, donc t قلنا شنو هي t؟ جينا هي الين دو اكس. إذا دابا ولات عندنا t يا إما تتساوي واحد يا إما تتساوي جوج. دونك كيل كو سوا دابا هضرنا على t، دونك أنا غادي نرجع لاش اكس، دونك ديريكت هنايا. ألوغ كيل كو سوا دابا اكس ابارتيان لينا مجال زيرو بلس لانفيني، غادي يولي عندي بان الين دو اكس دابا حيت تي غتعوض بالين دو اكس، لان هي اصلا تي راه هي الين دو اكس. حنا غير درنا هاد الباساج، دونك هاد نوعيه المعادلات تعوض تي بالين اكس ترجع لديك المعادله الاولى. كون مثلا الوطني باش تعرفوا واحد الحاجه، هما ديما تيمشيو معاك بشويه بشويه. كون مثلا سيتي جاو معصوم هاد المعادلات ديالك، غادي خصنا نعوض تي، نعوض الين اكس بالتي، ونمشي نحل المعادله عادي حتى نسالي، عاد ترجع من بعد نقول نعوض تي بالقيمه الين اكس. الوغ حنا هنا هناونا من هاد الصداع، عزلوا لنا المعادله هي الاولى وعطاونا عليها نقيطات، عاد جا قالك اسيدي خرج التمرين. اذا هنا الين دو اكس اش غادي يساوي؟ واحد، و اش الين دو اكس غادي يساوي جوج. عقلوا على هاد المساله مهمه، راه الفروض صعب من الوطني، الوطني هي الشامل، هذا هو المساله اللي صعيبه. مزيان، دابا غنرجعو شويه وحنا تنفكروا الدروس وغاديين خدامين في هاد الوطني تنفكروا الدروس ونتابعوا معايا مزيان للشرح. هنا باش نحيد الالين خصني ندخل الداله العكسيه ديالو. واش هي الداله العكسيه؟ الالين هي ليكسبونونسيال. واش دير الداله العكسيه؟ اف غون اف موان 1 ل اكس ديما تتساوي اكس. كاينه علاقه تتقول لي ديما بان اف غون، يعني الا دخلت داله على الداله العكسيه بطبيعه الحال بتحقيق جميع الشروط راه ديما تتساوي اش اكس. اذا هنا الا دخلت الداله العكسيه كذلك عندي واحد العلاقه انه الين ولا ليكسبونسيال بجوجهم راه اون بيجيكسيون. بيان، شنو هي بيجيكسيون؟ يعني الا كان ا تساوي بي راه ليكسبونونسيال ديال ا حتى هو غيكون تساوي ليكسبونونسيال ديال بي. يعني هادوك ملاحظات اللي نحاولوا ناخذوهم، اذا هما اللي بغينا نطبقوا هنايا. اذا انا اش غندير في هذا التمرين؟ غندخل هنا ليكسبونونسيال في هاد البلايص بجوج، هنا ليكسبونونسيال. دونك اش يولي عندي؟ كو كيل كو سوا اكس ابارتيان لهاد الانترفال من 0 حتى بلس لانفيني، غتولي عندنا ليكسبونونسيال ديال الين اكس تتساوي ليكسبونونسيال ديال واحد، و عاوتاني هنا ليكسبونونسيال ديال الين اكس تتساوي ليكسبونونسيال ديال 2. اش قلنا دابا على اكسبونونسيال الين غادي يمشيو، فوالا مشاو حتى هنا غيمشيو. اش غيبقى ليا؟ دونك في هاد المعادله الوغ اكس
soit يساوي exponentielle 1 ou x égale à exponentielle 2. وهادوك جوجهم تينتميو للمجموع التعريفي، لأن الإكسبونسيال هو تقريبا 2.1 كاين عدد. إذا إكسبونسيال أس 1 منكتبوهاش، غادي نكتبو ديريكتومون هنا. تنجيو نكتبو دابا فقط، لأن الإكسبونسيال أس 1 راهي بكل بساطة القيمة ديالها هي نيت إكسبونسيال. إذا هذا تيعطينا الحق باش نستنتجو أن مجموعة الحلول اللي تنقلبو عليها دابا هي إكسبونونسيال أو كاري. دونك كان هذا كلشي فيما يخص السؤال الموالي. السؤال اللي جا من بعد، دونك هادي لا كيسيون 2. ألوغ لا كيسيون 3 عطاونا اون إيكواسيون. ألوغ ريزودغ من بعد اش لينيكواسيون اللي هي بحال الأولى ln de x au carré moins 3 ln de x plus 2 inférieur strictement à 0. دونك هنايا في هاد ليكزومبل اللي حنا غادي نرجعو ليه من جديد، غادي نديرو اون بوز t égal à ln de x. alors طبيعة الحال تولي عندنا t au carré moins 3t plus 2. كذلك لونسومبل دو ديفينيسيون هي اش، حتى هي بلا ما نعاودو نرجعو لها لأن بحال الأولى هي اش 0 بلس لانفيني. وهنا من الأفضل ما نقولو ديال او تي دو او. حتى هنايا حتى في التمرين اللي سبق دونك يولفنا كنقولو تي دو اف. الوغ نورمالمون تي دو او. دونك تي ديال ليكواسيون هي اللي غير خصنا نخدمو عليها. دونك هنا من الأحسن نهضرو على تي دو او بهاد الشكل. دونك تي دو او. الوغ دابا حنا مزيان عندنا دابا هاد المعطى، دونك بغيت نحل المعادلة من الدرجة الثانية. الوغ المعادلة من الدرجة الثانية غادي نتفكرو واحد الأمور بساط عاوتاني. دونك كيفاش تيتحلو هاد المعادلة. الوغ من بين أهم الملاحظات اللي خصنا نكونو عارفينهم من جديد أن هاد المعادلات إلا كان دلتا سالب ولا يعني دلتا سالب ولا منعدم، راه تتمشي تشوف غير الإشارة ديال أ. إلا كان أ موجب راه المعادلة ديما موجبة، إلا كان أ سالب راه المعادلة ديما سالبة. داكشي علاش إما تلقاو المجموعة ار يا إما تلقاو المجموعة الفارغة. ولكن نشوفو الحالة اللي حنا طحنا فيها هي أن دلتا موجب. إذن في هاد الحالة تتجي تدير تي وتتجي تكتب هنا ناقص ما لا نهاية، هنا غتكون عندك زائد ما لا نهاية، هنا تيكون عندنا داك الحل الصغيور، هنا داك الحل الكبير، هنا ديك ليكواسيون. يعني مثلا a t au carré plus bt plus c. دونك بغينا نحددو الإشارة، يعني بحال كندير طابلو د السين. ملي تيكون عندي طابلو د السين بحال هاك، دونك اش يكون عندنا في اليسار؟ هنا تيكون عندنا إشارة أ، هنا بلس أ لو سين دو أ، حتى هنا لو سين دو كوا دو أ، وهنا غيكون عندنا لو سين دو موان. يعني إشارة أ خارج الجدران عكس إشارة أ داخل الجدران. نرجعو للتمرين ديالنا ونشوفو كيفاش غنخدمو هنايا. طابلو د السين نرسموه. الوغ طابلو د السين حنا اش بغاو البلاصة فين غادي يكون عندنا هاج. دونك هاد الطابلو منرسموش مزيان، نرجعو نرسمو شوية أحسن. فوالا من بعد غادي ناخد هاد الخط فوالا، ونرجعو من بعد نحددو هادي حتى هي غادي تجي بحال هاد الشكل. فوالا ها هو الطابلو ديالنا. نرجعو دابا نخدمو على خاطرنا. الوغ هنا غيكون عندي اش تي، وهنا غيكون عندي لو سين ديال t au carré moins 3t plus 2. وهنا غنمشي من ناقص ما لا نهاية، وهنا غنمشي لاش لزائد ما لا نهاية،
وهنا غادي نلقى واحد، وهنا غادي نلقى جوج، وهنا غادي ناخد القيمة الأولى، وهنا غادي ناخد القيمة الثانية. هنا غيكون عندي إشارة آخر الجذرين، يعني ان بلوس ان بلوس، وهنا غيكون عندي ان موان. حنا يعني تنسى في الأول المتراجحة اللي عطاونا، تنساها كاع كاملة. نجي نشوف انايا هاد الحدودية راه كلهم تيخدمو. الوغ غادي ترجع دابا للمتراجحة، انا اش غنقلب على البلاصة اللي فيها يكون صغر من الصفر. إذا شنو هاد البلاصة؟ هي هادي. دونك لا سوليسيون، دونك تي ابارتيان، هنا قالوا ليها ستريكتومون، دونك غادي ندير إذا تي غادي يجي بين واحد واش وجوج، هي البلاصة فين تيكون سالب. دونك اوتوماتيكمون اش تي خصو ينتمي لهاد المجال، يعني تي مباشرة غادي نستنتجو بأنه خصو ينتمي لينا مجال المجال واحد جوج. هادشي ايكيفالون معاياش، دونك ان تي محصور ما بين واحد وجوج. وشنا هو تي؟ تي هو الين اكس، يعني هذا تعني بأن الين اكس محصور ما بين واحد وجوج. واش نعرفو على دابا اش بغينا حنا اكس، لان ما ننساش انا الهدف ديالي قال لي راه اكس هو اللي بغينا نعرفو فين كاين. اذا اش غندير هنايا؟ غادي ندخل ليكسبونونسيال عليهم بجوج. اذا ملي غندخل ليكسبونونسيال غادي يولي عندي مباشرة هنا ليكسبونونسيال ديال واحد صغر من ليكسبونسيال مع الين اكس، غادي يمشيو بجوج كيف درنا قبيله. دخلت ليكسبونسيال، وهنا ليكسبونسيال سي اون ايكواسيون اللي هي سي اون فونكسيون اللي هي كرواسونت، بمعنى فاش ندخل القيمه دونك ما تيتغير والو. اذا هنا اكسبونسيال واحد، وهنا غادي تعطينا ليكسبونسيال الكاري. الوغ اون فان دو كونت مباشرة غادي نستنتجو بأن اس غادي تكون هي اش المجال ما بين اكسبونسيال و اكسبونسيال او كاري. كان هذا هو التمرين الاول اللي تحط على 2.5، واللي كان تمرين غير اعتيادي انذاك بالنسبه للوطنيات، ولكن اعتيادي بالنسبه للفروض. فملي تدوزو اول فرض في الاكسبونسيال ولا كنتو ضروري تحطو بحال هاد التمارين. اذا هذا كان كل ما يخص التمرين الاول. ان شاء الله غادي ندوزو من بعد لتمارين اخرى ونشوفوهم ايطاب بار ايطاب فيما يلي. شكرا للمتابعه ديالكم، والى